أزول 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 يا سي منوال. مرحبا مرحبا بالجميع. الزول وقديح قد كثرة. مرحبا مرحبا مرحبا. ما كده نرجع شوية. يا ربي دعيم السيد. أصدقاء كولا أين أنتم؟ وراكم متتبعين كولا. الزول حياة. السلام عليكم. وعليكم السلام حياة. كيف حياة؟ ان شاء الله بخير. الزولة كولا ça va كوكا ça va ça va ça va يا سيد ثبت شوية la température ça va. سنة قاعدة مع يا غامش انا مع الهواء النقي البحرية. يا أصحاب السطح انزلوا، كولا تحتاجكم، تحتاج تعليقاتكم الجميلة. السطح تحياتي. ها والله غير صح بالك تطيحوا على حياة والله تدغيمة في حياة parce que انا واحد السكن ديال القات صب سدات توانسم شوية. راني قلت لكم راني مصدعة اليوم. واش بك حياة؟ شكم يوم غير الخير غير الخير حياة. كما هي الحالة كي تطفي يقارو donc لي الحاموت لي تصموضي يطجيخ تسديت شي donc كثير المخ كثير تقارو. الكبار واش نقول لا يا حياة، كبرنا وهرمنا خلاص. ايش يقول عندي هنا؟ هربوا يا حياة، خافوا. صحاب السطح هربوا. يانيس يونس الزول الزلاء أمك غا toujours هاكا كولا ديني والله ثاني toujours les commentaires ماشي يون ماشي سينا نديني غا صحيت نعيمة merci beaucoup والله هاي هكا t'encourager ميا ايوا كني toujours ادخل مع ادخل مع وحب الصغيرة. نطلع لهم نحط لهم يفطروا ونسمع. OK ايه بصحتكم حياة، bon appétit. حنايا خلاص فطرنا، حنايا كلينا الكسكس بالفول. يانيس bonjour حياة، تقرا يانيس يونس ولا نعيمة تقرا الزول. Tu mérites ma chérie, tu fais du bon travail franchement. Merci beaucoup صحيت. c'est les encouragements نون sinon غير شيا. يظل لي اللي وندي خدم gâteau chocolat ولا هادي فغاش كيف الديكور كان كل يوم الديكور كيف بغا. donc كاع حتى شوية كوزيتي وكني تحفظ ارزقها يا سيما يا سيما مرحبا مرحبا يسمى لي كيف نكولا. donc يا رحبوا برزقه يا جديدة في ال live، في ال live ماشي خاطر متتبعة وفية. إلى quel âge ta fille كولا 14 14 سنة مرا لازم تتعلم. donc بديت ندخلها في الكتب يعني تعرف سنة السبت سنة les pâtes les pâtes فيا افوسيسي هاك سبوع. تخدم les pâtes très bien والله les pâtes ما كتي تسبوس تتراش ما فنيني franchement ماشي ميديال لا هكا ويا انا كاع حتى كي تحفظ. نبيلة قسام يا الزول يا سيما bonjour كولا je vous aime bien et j'aime bien votre façon d'expliquer vos recettes. Continuez à nous montrer votre façon de faire. Merci beaucoup صحيت. Justement on dîner أكيد la كولا كني ونتهضر دير donc خدم غير بيا dîner تصنع دافع ال mot exact أكيد هي donc ما بدو غير هضر في la vidéo ماشي وتقليف غير الهضرة باش ونديني قرات كان لحو غتلحو la recette تهضر كي هي. donc الحمد لله ما يكون يعجب la façon. الله يبارك يسلمك نعيمة ان شاء الله مي حازة براوي مي وذكميني. donc obligé ما ثوايا اللي كاستي مغور surtout القومه كين تورا ايوار باش تكشم دار كوزيتي وار باش اكا توا باش تحفظت parce que توايا ما سوا شارن سي شبوفن سي ال développement ياك الله الله. donc سياقي كان شت شت ان شاء الله خارصو ما ساعتك شطح كيفاش نسات en cas où ترحت ثمارة هاد السبت واحد الست وقد شت وذا فت هذا فت الحاجة هكا كاع شوية وتترى ثمارة تحاوثت ناكلش تسيغي ولا شي ما صبر الحاجة يماني خاطر ما تروح كاد تاغض انت ويا كوفني نارا القوت من برا القوت من برا. merci beaucoup نبيلة صحيت صحيتي كميني عمي دار زيرا لايفي non صحيتي مي حتى فرض voilà نكيلي نكيلي de toute façon هاد الكمية غا كاكيان هاد الصبع كثار ايوا كني ايوا كني تحفظ les recettes la région beaucoup plus. يانيس يونس والله même ma fille elle a 13 الله يبارك انت حارزه نكي اللي تبدا l'âge 12 سنة ندينا 10 10 سبوي les frites تخدم كل خاطر كيني ما فا كيني تفا الخيا par exemple نا سا شغل donc دهي شغل ماشي دهي ما تسدرا mais توفى ديما نيس تمارا باش كني هاد السب ومن بعد تركيه غير كنا تارغو داك تا سختي من بعيد mais هانتو فدي ماني ça va ثورا اتي دجا غتسب وتقداش normal. سياقي سياقي كان ذي حمي وراون surtout كي دنا غلقو ما تورا. روتينات سعادة عزول يا سيمينة مرحبا. السلامة حياة حياة هنا تتنزي سين بيض donc سا شغل ان شاء الله تغي حياة. الزول روتين سعادة ça va tu vas bien. نبقى نعيمة غزول أكامي الزول يا ناس محمد خويا محمد الزول شتي ça va. زين خويا محمد دير لي فغات سي لايفين يا parce que اما انا تسبريباري لي غاكاطوني donc c'est pour ça يدفع. سمح سمح اخويا محمد. Ta santé va bien سعادة. اها يلا لي هذا والله non والله ما تالولي ولا donc انا ديما ديك ما كاطوني صافي ماني يدنا يدنا خدم دا profiter l'occasion راه حبسها صافي obligé تبدا يلس. سمح سمح سيما تغيمي اخويا محمد. حياة تاع سلامة روتينات. روتين سعادة محمد الزور عاودت واحد اخر روعة. سمحي والله ما وياخت اخويا محمد خاطر كي يخدم غير la cloche donc à chaque fois تخمض ال live تويا بليك تخمض ال live donc والله ما وياخ محمد لا عادي كولا شوية ولت معاك تقبايت باش donc يقي ساعة يقي فهم الله quand même. روتينات سعادة أزول في اللون هنا تقرا أزولك في اللون أزول سعادة. اسمي la chaîne محمد كولا اسمي محمد اسمي محمد يا اخي محمد هادوك محمد بي ار اس كي كني كني يورا la même photo la même ديون جسم cliquer في لازم تدفع les lives خدم beaucoup plus نا محمد استقبيلي محمد OK ايه محمد نقراك محمد. اعطي مفاتيح OK داكا ونسى ساكا قفضانني وكني وذيك شمال ويضني ان شاء الله يا خير. هادوك ما صور سون donc خويا محمد ناض يانيس يانيس السارة la chaîne mais هاتيك شمال ويا يانيس ما شاء الله عندك ثلاث روح ماكو اي والله يانيس يونس وكا سميس عاد يطيش حتى يدغرا غير سماكين ديالو. اليسيا اليسيا cuisine الزول يا سيمين مرحبا مرحبا على الكولا. شفت محمد ما نقدرش ندخل عندك دقيقة داتا ونسى ساكي قفضان انا وهذيك شمال وايض ان شاء الله كي تدخلوا تقولوا ازول في اللون نرد لكم والي اقول ازول كولا فقط وما نزيدش راني علمتكم. راني هي محمد ازول في الليل. حياة عندك قناة؟ oui عندها قناة الواقية دوكا ونسى ساكي قفضان باش هكذا كل واحد يدخل عند الاخر. normalement خويا محمد ساسا اذا قفضنا راني لهيه محمد tu réponds toujours négativement. وكان كاينين حياة كاين ترايد normal gentiment normalement ترايد normal عين غاية طيج ويا غاياك attends دقيقة والله ما ويا انا اش همي كاع كاع خدمة انا ما كان لا اي غا تا نعرف يا كولا اش كخدمة روتين كيمك supprimer les messages pourquoi نا الا كان خدمة. شوف هنا دقيق. إيه سمح سمح لي طج جاري طون في الصورة. كان على ما نراك محمد justement اسقار ما يمكن على الحياة. تبلوكي سعادة وياض. إيه parce que لي طيج دقيقة. كنسخن غير سعادة. تبلوكي سعادة فقرة ديال الطيش donc زري غير شو متكا. إيه رجاو رجاو. أم كي تدبلوكي انتي تكليكي فلاس يولي يجي. كيفاش ندير؟ إيه رجا. والله بغيتي دابا رجع. على ما نراك النقاش انفس مولاش partager بالك يدخلوا ان شاء الله. حياة صحيت تبلوكي سعادك ولا طيرتي سعادة. صغير كتدار غير خاوة والله ما صري. ما نبارطاجيش حياة منه. كولا مرحبا وكيدينا انا مرحبا. سلطانة مرحبا بك سلطانة يا سيما. سلطانة تعرف يحكي حياة. سلطانة حياة bien passé l'Aïd toi et tes enfants عرس دواي. عاشقة النجوم مع السلامة. مرحبا يسم مرحبا. ما نحبكش انتي ولي ندوش. غير سلطانة. بالسي كيما تعزيز كاين كوث الدوالة يعني بيني دوالة. أهلا ليندا سلطانة ثلاث قيمية سعادة يا نحمية دونك طيرتها. كيفاش نرجعك يا سعادة حبيبتي؟ ما نعرفش. خليهم من بعد تيدارغ. هذه ليندا مش عاشقة. قلاوتي نورتي سلطاني مش أحبك الجنة كلها. شكرا نتوما اللي مرحبا بكم عند كولا يا سيما نوان. يعني ça va الحمد لله خيار الناس. صحيت donc ليندوش محمد اهلا بك ربيع. عسلتي صبري برك نحكم بلاستيك نشري لها لوزين تاع المشوار هيك. ولا اعطيني حقي تاع فول وبصل خليني نروح. الفول نقول لكم الفول هذا العام شوفوا ما كاش خطر شوية شامان، ما كاش الماء même في روبيني ما كاش. donc هو كانت تصوض وياش باش déjà باش نسقيوه ما كاش. سميت الشياضة déjà سلطة راحت طلعت ما شبعناش منها، donc كلش خسر، الماء ما كاش. كولا تعطيني مفتاح وتنحو زمير غير مقيا حياة تنفكر المفتاح ريد ساعة زمير غير وريد شوية غير parce que ذي طيش ماشي ثاني واش مطيرتك يا خسارة، واش كنخدم على الساقية، واش درت؟ طيرت حياة. قولوا لي لا طيرت حياة، حياتي نيد كان. إلا طيرت حياة كارثة، بلوكيتيها. اي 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 رجعيها كولا. قلت نمدلها قفطان وقد دخلتها للحبس. قولي لي لا طارت حياة، حياة وقيلا طارتي. كولا كارثة ليا، اقسم بالله غير كارثة. قولوا لي لا طارت حياة، حياة وين راكي؟ انت عندي مرض في البيت الشفوعة كولا ما تمسيش، انا برك داني ما تمسينيش انا برك. مو ما parce que كاين الشميسه ومن بعد تضرب في l'écran، ومن بعد كي نكليكي donc نكليكي برك. كيفاش نرجعكم دوك؟ نرجعو كاع دقيقة بالك كاكي نسيي نرجعها. دقيقة كندقيا بالك نسيي bloquer ما ajouter. واش دانيا؟ donc روتين الزور يا سيامة، مرحبا بك. صاعقة ديزاني تشفاو بالك وتغلطوا وتهضروا معايا. سيامة من استوديو يوتيوب تنحي ال bloc OK، ومن بعد كي نخرج نحيهم. والله غاضوني surtout حياة، حياة toujours هاك كولا سعادة تاني. عسولتي انا استشفيت فيك وطلعي فوق وق راي واش قلت لها اغني ما قال ما حزول الزولية سيا الزولة ولد عزيزة مرحبا يسم سي فرنسا روتين femme kabyle الزول ça va الحمد لله. كامي صاعقة هي حياة. جيتك على العين العامية وما نزيدش ندخل. ما تقولوليش طيبتها. ليندا الزول يا سيما ليندا تقلتقي ذاينة في ظن مازال غادي نديسيدي انفع يا سيما غنيمة coucou يا سيما غنيمة مرحبا مرحبا في بحيرة الكولا. ليندا تنسى parce que chaque fois ديني غاد فغاد تشم ليندا. Ça me manque beaucoup. مساقي ان شاء الله مساقي ادا صدى ثوايا تيمورت تساه اش ثوايا دي تمورت صحاب تيمورت بغانا نروح انا وهذا العصافير تصون سيحامو عندنا سخانة لا غامش. أين أنتم؟ à Paris c'est la pluie oui ويا روتينات حوحو سرسد تخمد ال live كي ثوفور أسينا د الشتوى donc في من نكون إذا كي غامج ماشي لا إلا وسيقنا ما بصحيح ما يحي مليح زميضة تقيم يصرع. Ici, c'est la pluie. L'orage, normalement. Orange. L'orage. Bien, في من نكون ال climat يما كيا كتسيبورتي غالا يا ذي طجم يا ذاك فورة خاطر كي كثر المخ. voilà l'orage مارك مين كومي. أين أنت يا عاشقة؟ عاشقة واسمو سلطانة. وين راكم؟ حياة طيرتها. حياتي تخدم الشغل الساقية. طيرت حياة، طيرت سعادة. يا نس يونس أين أنت؟ هنا كولا معاك في السطح. اقترحوا علي وصفة، واش تحبون وتجد، واش تشهيتو يا بنات؟ كولا توجدها، عاونيني شوية، اعطوني افكار. moi je suis là يا سيما. اش كندير راسا روتين كامي؟ اش غادي واش وجدتي يا كامي؟ اعطوني اقتراح باش هكذا ندخل الكوزينة ونوجد. يا ناس الغربة واش تشهيتو؟ تقدري دير ترديها، عاودي طلعي cliquer على message تاعها رديها الا بعتيها 5 دقائق. هاك نسي ندخل ال portable كساهل. هنا انت يا حياة والله العظيم صغضية. non ajouter comme modérateur, signaler, supprimer, bloquer comme masquer. Donc تخمع جالسية. ان شاء الله ولي هكذاك سيت نحيت لها السينيا débloquer تدوايا، sinon مع YouTube Studio تديبلوكي سينا. ايه سلطانة شوفي، كليكيت على الاسم تاعها خرجتني liste زعما signaler bloquer supprimer les messages اكود ajouter comme modérateur. donc انا كليكيت على ajouter comme modérateur بالك تدخل ان شاء الله، sinon تديبلوكي ما كوبي غاكي تديبلوكي، غنروح على اليوتيوب ستوديو تديبلوكي سين غلطة كيما يقولوا. كل راهي تخرج لك masqué، كليكيتي على message تاعها. والله ما مزريغ. bon courage ma chère sœur. صحيت ولد عزيز، صحيت تص يمديكش مضار لايفينو. عندي لقاء. أحبك كثيرا يا أختي واشتقت لك كثيرا. شذهاك كما ولد عزيز. إن شاء الله هذا صدف خير ونقيم ونقصر ومتسبكولا كلش. ايه خلاص دوك ترجع. OK ان شاء الله هادو غاي. حاحا مرحبا بك يا سيما. حاحا شكرا على التعاليق، شكرا على التشجيع يا حاحا. صحيت تص والله vraiment صحيت. خدم فيديو الحماسة حاحا والله ما شاء الله صحيت. أليسيا cuisine اختي وصفاتك هايلة شكرا. صحيت تص اسمي أليسيا. même كميني راك شمع la chaîne نمويا ما شاء الله ثقبيين نوك انتي في اللست. مرحبا بك فرجتي روتين c'est pas grave. اهلا عصفورتي. ازول روتين كابين مثقال نساء الزول. حاحا بلا مزية تستاهلي والله تشجيعاتكم اقسم بالله. ماشي زعما باش يطلع الفيديو كي تتعبي من بعد تشوفي les messages هذوك ولا نقول les commentaires هذوك، إيه شغل هذاك التعب ما تحسيلوش تحسو ضروري فهمني. parce que كان ما قديني الهضرة زايدن الهضرة يهان ال moral كذا donc كيني انا كيني ما تخمر la recette تاع تاع فلاس déjà خمغاس ال montage déjà خطا ما تسبق الحاجة وتفيلمي ضرا دقيقة تكفر. مما تخمر la recette وانتي تفيلمي donc خدم وا صفض وا كسوا الا يا في ديك سطاز. donc دينا خاصك ناث زعما ويا les commentaires راه قالني تكسي تكسي لا ثب. voilà c'est pour ça نتقرا encourager تكولا. بلا مزية تستاهلي. الزولا يانيس ma chérie ma chérie ma chérie يانيس. انت يامت فراشتي كلامها في القمة ديما تعليق والله العظيم صح. j'ai remarqué التعاليق تاعها تحسي بيهم شغل يدخلوا للقلب. والله ما راني نشكر ولا نمدح ولا باش زعما كيعديني انا تقبايت ماشي باش كنا مخمر لكن نبقى نكون تقبايت نشوف راه قندور non والله العظيم ما سكوي. voilà ولا ما شاء الله خليها كيميني هي نسيون سطا سطا سطا. روتين حياة سوسو والله العظيم تعاليقكم ترد الروح. pardon courage coupé il m'a appelé mon fils. ان شاء الله بخير يقلع معليش. حياة ثغايد يا حبيبتي سمحية. طيرتك من الصباح وانا والله هاسي الصباح سقرا طيرت حياة تهنسى ما قفض انا حياة سمحية. حياة سمعية انايا parce que دي طيجة بري وثي دي طجني كليكير كان تغير دار bloqué. عصفورتي روتين الزول الزول هم تقرا الزول non t'as pas supprimé حياة si bloquer تا با débloquer تاريخ تدهم ساسا قفضان. أليسيا cuisine صحيتها في الكريم merci beaucoup صحيت. عاشقة النجوم فراشتي هذه هي الحق ما شاء الله عليك. شكرا شكرا دارك دعمي المشاعر ذا باين الواحد كي يتعب في قناته. والله كاين تعب كي يقولوا لك ما فيش تعب اقسم بالله كاين تعب كاين. déjà كي تروحي كي تخلصي هذيك la recette وتدوري للمواعن من المواعن la finition لازم تكون شابه. وبعد المونتاج انا المونتاج يقتلني خاطر تعطيه تعطيها c'est pour ça des fois تغلي يد ذكير ديك وايد غزال parce que نكوني la connexion زايف تعطى الساعة télécharger. c'est pour ça حوجة شوية ندعم شوية التعاليق الجميلة. أعز الحياة c'est vrai c'est pas facile surtout le montage. والله نكذا المونتاج هي نغان اسبوع مي غاد سبا normal خاطر داير كولا سوسو يا وند ذا شو سبا يا غيوث وخام. donc à chaque fois préparer la recette كخام ت profiter l'occasion تفيلي ميرتي parce que كاين سوجا غد اين سبا يا كوخام صافي ميزان تخمم على حاجة تيد mais ال montage يقوارن ممكن اذا كيوياش la connexion ني غاوند نغا يقميك ساعة لا ثبطس ما احتاجو ذاك الدوار سياقي وينا لي le montage beaucoup beaucoup de بصل يا حبيبي تاع manger beaucoup de كسكس بالفول والبصل يا حبيبتي. ساكن في مثلا تفرتي نتشا سكسو كساغتني دسيا كيفا وانا مي بصحة سكا ساكن هنا يا شامان سكا ساكن ميمتي بحيرت ما نخدمش parce que يا شامان déjà نكونو نسالة شانسو donc سكا ساكن. اهلا غاليتي، غاليتي منورة ça va الحمد لله غاليتي الوالد بخير والله الحمد لله على السلك على خير. c'est vrai c'est pas facile والله ورا روتيني ورا ها يانيس ما شاء الله عليه ربي يحفظه من العين ان شاء الله. يانيس وحده اخر العنقود كما يقولوا caractère تاعو يخويفه فثمثنيس مريح كما يقولوا يفعل سخا من السنة دي في غير الكولا. حياة الحمد لله غاليتي اليوم هضر معاه رحمة ربي إذا بقى هكذا إن شاء الله إن شاء الله يا ربي إن شاء الله كل يوم تهضري معاه إن شاء الله كما يقولوا يطول ربي في عمره إن شاء الله إن شاء الله. غاليتي أنا ما نحبش نعلق نتفرج وندير like. انتيا toujours مورايا ما نقولش اقسم بالله عاونتوني بزاف بكم اللي وصلت لهنا كما يقولوا. même الهضرة الصراف même الهضرة زيكنو هضره غير كي سرح غير هذه الهضرة et tout اي كا سيني مسيين c'est bon mais سلي live كي كود ما يدتال ناكلو من بعد غير ما نسكتش تيفي للس. انا ما نحبش فيهم بركة like ومشاهدة ايه ماشي غير بركة en français la pluie oui ويا روتينات حاحا حوحو حوحو حاحا voilà ويا روتينات حاحا تخمد ال live يبا داك فور مليح اما السعد نوان هاي روتين. نكره المونتاج عليها ما نخدمش على قناتي. لو كان جيتي هنايا يا حياة والله ماشي غير تكرهي المونتاج. Imagine ال montage خدمة غتكفو بري غادي الدوار واحد نص ساعة déjà وين ما تخمر كان المونتاج يا pardon حاس خمر اد compresser la vidéo باش كني تسالى غدي فات خطر لو كانت تشقع direct على اليوتيوب اتوث 3 heures كي كيخدم على début من بعد ميانيد l'application ني ت compresser la vidéo après دينا ت compresser واحد كنين 30 minutes داغني وبعد شقات يو داغني باش كانت تدور تدور ولكن télécharger هذا الوقت. c'est pour ça تعطيها des fois تروسيا la vidéo كيون الوقت parce que même la connexion ثقلتك في الساعة ثقلت نص ساعة ça dépend كي تجهد la connexion. انا كذلك ما نحبش نعلق بصح وين نشوف تستاهل كلمة طيبة نعلق. شكرا حاحه والله كلماتك من ذهب والله العظيم تطلع ال moral صح تطس. moi لا عربية كيف كيف ممكن نسين على تعرف toujours toujours يقدر الصا لا ديني اموس قبايل تزتفا دينا المصطف تزتفا على الموين سكاكيا هيدي ناس قبايل toujours تروحو نية. je suis la كولا يا سيما ما راحش mais toujours là toujours اكل كولا. غاليتي مرات نعلق على حسب القسط. صح des fois تعلقي زوج ثلاثة des fois ما كاش mais بصح لا لا toujours كاين ثلاو toujours mais كي بحواجة ثلاو وين بصح حياة. صح غاليتي روتين انت تسكتي على العربية الوحدة الوحدة. صار كيما قال وخذا صارت نكخص غا حياة. يلا علاش كني وندنيا والله ديال السفنجني الدنيا ها يفرج ما لقيتش الكلمة toujours chaque jour لازم نقول حاجة. حياة بقلاوتي كولا واش راكي غارسة الفول؟ إيه غرست الفول mais بصح نغدو ياش أمانة حاحا وياش سوايع ثكاكي mais بصح وياش أمانة كلشي قرد يفكرك نيهم l'année passée ثا ساغ ساغ شوية نشياض مقيثة ثوغال ثوغال ذا صاغور ثا التيوثني سوايع mais بصح وياش. هنايا كنت نغرس ندير طوماطيش ندير فلفل ولا يجي باذنجان كلش. هذا العام ما كاش الماء ما ظنيتش نغرس تزوغالا déjà نكونو نسالة شانسو راه شي طاح ليا ماني ماجينا راه ندمان ذوك الزاي صافي سيمانه يا شامل راه نتني شي طاح واحد une heure de temps كسنتن ان شاء الله تاع الشتا ما كاش خدنا نديو ثيا ظلي ايوا الساقيل تنين هاندي طيج. نوجد العشاء ونسمع بانه نخرج نخرج ولادي من بعد بعد الحال شباب بالك نفتح oui خاص خمان عبد الله إذا حياة ان شاء الله غاليتي ان شاء الله والله خاص خبد ال live نفرج شويه. هنايا عندي شويه نعناع نحيه من بعد سبايس غروم ذاكي النعناع كي راني تزوغتي بحيرت chaque fois ما تسويب تبحيرت ني في تيمغور donc تكساختي صغارة ياخ تفاختي دي شتوا الا تاي clavier هبل. هاكا les portables كاع نتسخمر شويه ذايون. هاي لك الدشعه العصافير تصل ما كاش عصفور ما كاش. ما قلتوليش شو العروسه تاع تخدمه يدني مالا يا يما تخدمي المثقبه بالنعناع ويه خدمه مثقبه بالنعناع تا لاس نكوني تدرتنا تدرتنا نخدم اغرم اغرم دي الزيت نترايس طوماطيش نترايس يفيفي يفيفي يفلفل نترايس النعناع نترايس الفصي après نجمعوهم بالسميد وزيت الزيتون يا سوسو زيت الزيتون يا سوسو وراكي. Donc راني نخدم يا فصي ياك النعناع وحدس. إيه حنايا نحبو الحشاوش ارانب ذوثاي. واحد في الفيسبوك اش يدينا يوندي فيسبوك نخميني كل في براس. لا ما نحبس لا تحبس غير حاله ما يقور لي خيا. هاي صار شويه تفيدس ذانيا حتى طوكيو كسيهني سي الحامو. ها ها توصل والله انا كوني اراني بنت حمي الحشاوش. عنوبة ذوثول راه ذوثوي نكوني أوثوي سيا. دونك ندير لكم ثقبة بالنعناع وصي البصل، نحي شوية بصل من الجاردان وندير لكم ثقبة بالنعناع. فوالا بديتي لي فكرة يا حاحا. الأكل القبائلي صحي 100%. نكوني خطرة مش عندي كل سيزون نتكسد الحوايج سيخيا. دونك ما ديني ضايا وانا قلت في السوت الله غالب سكاساكي ويا شمال وياش الحشيشي كيرا لا. سينو نكون نسبي الحشاوش يسكسو. دونك هذا نكسوك الحشاوش سيخيا ونسبي ثان يعني نخدم إغارة طاس الحشاوش فيفاراس ترنس فيفيدس كلش. سي بور سا جو بونس القبايل نتخدم يعني غطاس نزيد الزمور. سي بور سا تجهدن لي زكواغن والله اعلم. حاحا ما شاء الله على القبايليات. كان شغل هذا الحيف زيكني القضايا رواني الحيف دنيني كانت تيدت. دونك كان عندك زرار ومن بعد تكاينه راه كان في القوثني تحانوت غا تديبريني ما نسنس قوت اللخيه. اشو خدمت تيما تينا نزيك تكسد كل حشاوش سيخيه لكن جا ترارا ونستياز. دونك روح تاع الخيا ما ساتش طاح بورن اسخلطت كل حشاوش هاد التشين ضربوني انا تجهدن. دونك انا تربيني كل ما يكخام يفكي خدمتو ذي خدمتي غير يعني تعبوا بزاف. سي بور سا ان شاء الله هادو غاينو كل الحشاوش نزيكون وغايكو تنسيت خاطر سان الفايده تمقرات. روتين moi aussi j'adore اغرم الحوال والله يها دعني طجني. À chaque fois je fais à la maison oui. كان الحشاوش يهد يمكن الساعة واس القهوة بعد تسمع في كولا تحمي غرمس الحشاوش سي قهوة الصباح. حياة روتين أكولة بسلامتك يعني تخبرها. اقراي هاكا. صاحبتي من تدميت تهدر كيما انتي لا هو يا بالك بني دواله خاطر اث الدواله صحاب اث الدواله انا بني دواله خاطر ما عندنا بني دواله قرمي دايره تقرا بني دواله. دونك اث الدواله انا هدر سيا يمكنني هدرت سيدا راه فيا اي ثاقيم ذي لسمة الدواله يعني tu mérites كولا même la façon d'explication ما شاء الله soit en kabyle français او عرب. فعرفت شكرا يا نيس اشدني الضحايا فعرفت ماشي تمغرا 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 فعرفت بصح سمح سمح داقلو في تقليب غير مسياين. تحية القبايليات صح تحية القبايل روتين حياة تصح وكيدينا نزول. دونك يقيد ويا عرفتك دقيقة انت وحالك. سيلين سيلين الزول في اللاون الزول يا سيما. روتين كلها تصل بصح تشرحي مليح نشرح بالقبايليه بصح استعرفت سمح فيا وقد نسينا قبايل سمح سمح. خاطر des fois والله العظيم هذا قلب des fois تسوبريمي غاش في الدنيا ومن بعد هذا بدا السياغ ايوا كني تروحون على الهضور. واش راكي كولاتي ça va ça va لا يندي الناس سوسو كولاتي حلوتي هاشي باين ما سوسو كتير. اهلا سوسو ثويا فقرة بحاحة. اهلا حنونة حاحة إني والله كولا ما شفيتيش عليا باين دونك ميني عطاتك قسمة سوسو. دونك ما يديني كولاتي حلوتي لأن تكفتي كبير. أزول سوسو أهلا حياة واش راكي؟ ماشي يونو قادم صافا سوسو كون في كلت مشاهد الشما سي بور سا ماشي يوني يسم. سرحدية طج الخاوة كولا يعطيك الصحة. جربت الكروكي اللي درتيه البارح روعة وصورته لك من بعد تشوفيه ويدي بيضارة سوسو ان شاء الله شويه مليح فرحة ما يديني ما كاين ولا عطاس يدي تشقانا قاني يد يفغنات والله فرحة خطر صافي صافي مش الدنيا. voilà صافي la recette فكرتي d'exact واو الحمد لله. انتي وبناتك ان شاء الله لاباس؟ ça va سوسو لاباس حياة وعمي رباح لاباس عليه. donc جاوبيها يا حيوتاتي. هذا هذا الحكي ما شفتش الكروكي، شفت الكيكه بالشيكولا. يا عطاسا ياكي ما عرفتش شحال ياكي الكروكي. donc صافي غير les vidéos نوتي مزوره وين يقل الكروكي. الكيكه بالشيكولا غادي تتخدمي ليا. donc لذيذ الكروكي اللي ما عرفتش شحال ياكي. حاجة حاحة مريضة شوية بصح تعرفي لي عنده الولاد لازم ينوض بلي سوسو. كي يكون عندك ولاد لازم عمك رابح فطن وراه يقبح، خليه يقبح، المهم سلامة، المهم يكون بصحته يا حياة، خليهم يقبحوا. سوسو كولي الزيت الزيتون، اي والله نبعث لك من كاع ثقرات حياة اسوسو اتكر دينا من فكار الزيت اللي تقديم ماضي ماضي ضربه وحده يا سوسو. اشدني يا سوسو. سوسو كولي الزيت. لا لا كيكا انا غلط قررت. الشفوعة يعطيك الربح يا حيا يا سوسو. بالشفا عليك سوسو. ها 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 ما ناكلش الزيت على جثتي. والله مليحة زيت الزيتون. اشكيت سوسو نهار تكرر ضربة وحدة. يكون استعرض شوية الكيكاني شوية زيت الزيتون قمور زيت المائدة تنوضي تمتم. نحرش الحكومة تاكلها لك بالسيف. اي والله الحمد لله. المهم جازت عليه الشدة الحمد لله، والله نقولوا الحمد لله. خاطرش كي مرضو نمرضو حنايا تاني، ماشي هما برك اللي مرضو، يمرضونا معاهم. خاص ماشي ما مرضوش جسديا mais moralement، moralement تهيلك. سخفيهم كولا على الكيكة بعيدة كل البعد على على زيت الزيتون، المهم ما ديريش زيت الزيتون. الحمد لله بالشفاء، بالشفاء عليه ان شاء الله. ان شاء الله راهي تقول ça va، donc نقولوا الحمد لله. يا بنات واش تحبوا نطيب لكم؟ قولوا لي اشو الوصفة اللي على بالكم، اعطوني فكرة. البنات ياكلوا زيت زيت تشكتشوكه تشكو تشكتشوكه تشكتشوكه تحبي تبغى يديك من ستيتي وين يعني سويش يفصل بواش. انا عندي البصل مي بصح الناس كامل راهي هاي تشتكي على البصل. حا الحكومة يظل يعاير فيا كل حاجة ما ناكلهاش. بنتي الكبيرة معايفة كيفي قال لي خسرتيها الطبيعة. لا والله ماشي حق عليك يا سوسوس، ميس زيت الزيتون والله العظيم كاين لان وقذا يتحويسنا مش عندي يضا وقذا تحويسنا توفينا لا الدوا déjà توفينا لا. انتيا راكي في بلاد زيت الزيتون راكي ها ثوي غتتصور ديري تقليدي كولا ان شاء الله. oui تقليدي عشقي عشقي عشقي، راك نلقى نحب كل ما هو أكلة تقليدية. تصايا نيس يونس البصل غالي. لا لا حاحة لا لا أبدا. أيوا لا قالت لك سحاحة خسارة. كولا ديرينا محاجب وين إن شاء الله. هني تخمع ذي خيا ويقادني نديرهم على في الهواء الطلق. خمع ندير البروغرام ديال مخي ودرك ني اسمها صبغة الخيا في واخا مني نبغى تدير دونك وانت تخمع دينا. الله غالب انت شاط شاطرة ويعتقوا انت شاطرة غرستي البصل مازال مقراره اما نبغى جواد نكسوينا دونك غير توشي غثوله كولا ديري اشبال خمعتي déjà خمعتي déjà وشبال انتي خسرتيهم سوسو. شوف les données de mobile. تحولت المرقة، تحولت المرقة ولا قالي لو سي ديري لنا طاجين السلق ما عرفتش كيفاه. OK donc حنا نكونو نخدم هذا كي تحولت المرقة وتستنى donc نخدميت نكوني تحولت تحولت نخدم نكون تحولت المرقة نكون نخدمها المرقة نخدميت directement نستيت القهوة تيمشوشت parce que la recette ديوث mais la différence ولا كاع تيستنسقي ولا كاع تمنت ستنت القهوة. donc تحفلت المرقة حياة tu vas faire live je viens rentrer ton live. سوسو صافي خدمت حياة ال live. donc انا محاجبه كي وندني راه نتخمر هذه الضره en plein air هذه خيا خاطر كاني programmé ما روح راه الدار هني تخدم ان شاء الله live. OK donc نقول لكم bye bye، نروحوا لل live تاع حياة النوفاس. غلقي علقي غلقي علقي. donc انا رحت شي طاحه live حياة نكسروا لها راسها شوية نرزق راس شوية حياة. donc انا درت ساعة normalement خليتكم تحولت المرقه. حنا في اخبو ندير لها كلش نكون إذا كان سبايا لا تحفلت المرقة يا نس يونس توايا اختار ويا غادي ندي هكا كي لي شين نسل من كوني jamais نخدم تحفلت المرقة نخدم القهوة سويف كي تنس نغسل لاتاي سوسو لو كان راكي قدامي نوكلها لك. لو كان تجي عندي تاكل كلش بزيت الزيتون، انا كلش بزيت الزيتون، نموت على حاجة واسمها زيت الزيتون. donc حبيباتي نقول لكم في الى live اخر ان شاء الله. شجعوا كولا، دعموا كولا، عاونوا كولا. درك نبتكي لكم ما ندتلو شي طاحك نيتعاونن. ارواحي عندي وياتي زوزو والله كوني باوي نقول نخدمها تحولت المرقة ونخدمها على ثيكوار فيفين ونخدمها تحولت المرقة. donc الحاجة دنبوير كل ثورة ذا عند الحوايج كي كل بويتي داغرنا تصحني يخدم من داكي يعني mais بصح نكيني jamais jamais خما ثيكوار فيفين jamais خما تحولت المرقة. voilà كالانتيتا jamais خدمتها و jamais ذقتها jamais. ولا حتى الفيديو اللي تحطي كولا حتى الفيديو اللي بعثته حطي short vidéo. OK ان شاء الله يا سوسو درك يعني ان شاء الله نقدر نفتح كي نخرج يعني ياخذ الدير live حياتي pour ça bye bye. المهم ها OK بنات نقول لكم الى اللقاء باش هكذا يبقى لي شوية وقت ونوجد فيديو اخر باش القناة تاعي ما يكونش فيها ال vide. voilà نوجد عشايا ونخرج. OK حياة اما لا نقول لكم الى اللقاء ارتيكل النظام ان شاء الله. تهلاو في رواحتكم، تهلاو في كولا، عاونوا كولا. الى اللقاء.